هل تعلم أن إمبراطورا جلد البحر 300 جلدة لأنه دمر جسره؟ كان خشايارش الأول ملك الفرس يخطط لغزو اليونان عام 480 قبل الميلاد. بنى جسرا ضخما عبر مضيق الدردنيل لنقل جيشه، لكن عاصفة مدمرة حطمت الجسر بالكامل. غضب الملك غضبا جنونيا، أمر بجلد مياه البحر 300 جلدة، ألقى بالسلاسل في الماء لتقييد البحر، وقطع رؤوس المهندسين الذين بنوا الجسر. ثم بنى جسرا مضاعفا أضخم باستخدام 674 سفينة عبر أكثر من مليون جندي فوق هذا الجسر العملاق. لكن غطرسته قادته إلى هزيمة مدمرة في معركة سلاميس. أسطوله الجبار تحطم أمام الأسطول اليوناني الأصغر. هذا الغضب ضد الطبيعة رمز لسقوط الإمبراطورية الفارسية. أحيانا الغرور يدمر الإمبراطوريات.